راديو باب جديد. في الاسماعيلية. Bien sûr، معناتها بعد 12 سنة و9 سنين معناتها الاسماعيلي ما تخسرش في بلادها. بالنسبة لنا نحن كجوار التاريخ، عملنا تاريخ البارح، شيء مش جديد على النادي الافريقي. عملنا ماتش كبير، سنة فينا توا ماتشوات القدام، خاطر اليوم ال résultat نتاع قسطينة ربحت مازمبي، ولات معناتها اللعبة صعيبة توا، كل شيء بيدينا، نجيبوا الاطراح نتاعنا، نترشحوا، ان شاء الله ربي معنا. شفنا غازي شوط بلانتيات، حاجة جديدة يظهر لي. كنت معناتها انا اكثر concentré في الاولاد، نجم معناتها عندي ال confiance برشا باش نشوط، شوطهم والحمد لله ربي معناتها وفقني ربي، الحمد لله. واضح. راديو باب جديد.